عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد من قناة محمد سرحان Games. اليوم جات لكم فيديو جديد، فيديو ببجي. اليوم راح ألعب تحدي sniper بيني وبين خالي. هلأ راح نبلش وبرجع لكم. هلأ بلشنا، بس أنا راح أفجر حالي بشان اخد M20. اخدت M20. Okay، انا قتلت حالي مشان اخد M20. يلا يلا تعالي. Easy. قوم معنا M20 تان. فينا ناخد درع ولا لا؟ لا، او ممنوع ولا مسموح؟ مسموح عادي، فيك تاخد لهم. وينك؟ شوف هاي. Easy، رحت عليك طلقتين بالأم. هاي لسه معي طلقتين كلهم بيجيبوا. لا بطل معي رصاص. كفو كفو. لا لا انت صفر كل قتله. وينك؟ طلقة. حاسس دمك. ما في نفخة. ايش تحداك ولا؟ حرام. ما هي لأول مرة. ايه بس 4-1 فرق. نشوف في أم، نشوف في أم. هلا رجعت. رجع شلت. لقيت الأم. وينك؟ نحط عليه scope. اوه هلا ما تلحق شي. الأم خلص، الأم حمل، أنا حملت الأم، ما عاد في حدا يعيش. أوه لسه معي طلقة وبطل معي. طيب إذا ما معي طلقة بجيبك بال M20. شو؟ ايه ليه؟ aim aim aim، في aim، في aim بالموضوع، في aim بالموضوع. والله ما توقعت، لأن آخر مرة أوه ليه؟ ليه؟ بلش جد جد، بلش جد. أخذت الأم، الأم. مو حاطط عليه scope. أي صار في lag، صار في lag. حرام، كان معك درع، كان معك أم؟ Easy. والله aim ي مو طبيعي. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. حرام قد إيه دمك. okay خلينا نشوف اذا في. حظي حلو والله. في هون. اوه حرام والله ما aim ي خرب خلص. حرام شلون صار هيك؟ يلا هلا هلا ببلش معك شد. قلت لك خلص بلشت جد. لا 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 مستحيل خلص. انا اقول لي ما بيموت، اخذ لي درع وخوذة. انت معك درع، انا معي درع 2، انت معك كان درع 3. وينه؟ شفتك، تعا لا تلف. Easy. ليه؟ والله جبتك براسك. قد ايه دمك؟ اوه دمك، دمك رايح نصه. أوه! لا. إيه، هاي اللقطة أسطورية. الله. خلاص خلاص. اوه والله كان معك درع، عوضت عليك، بس كان معك درع. لا درع ثاني. لا درع، ما انت اول ما ترسبن بيكون معك درع. اوه ووب، اعطيها. جبتك. طلع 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 طلع. حرام. وينك؟ حرام والله طولنا فيها. تعا تعا يلا. وينك؟ عمي. هاي لا، هاي بدها. لا نحن ملوك الأم. وينك؟ أعطيك إياها؟ يا عمي. يلا لسه في 3 طلقات نجيب فيهم. وراك. أوه! بس لا فرق كتير يعني مستحيل توصل له. يلا نعطيها رأس قبل ما نخلص. يلا 1 2 3. يلا يلا يلا. إذا بجيبك فيها. اوه بآخر ثانية headshot. ايه يلا لهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبك حط like واشترك بالقناة والسلام.